اليوم حنديرو خبز الزيتون يجي بنين مع الشوربه. الوغ عندنا هنايا 4 كيسان تاع فرينه، مغرفه كبيره خميره خبز ومغرفه كبيره سكر. عندنا الملح، ديروهم تندموش، هذا خبز هاير سيرتو مع الشوربه. الوغ عندنا 3 مغارف زيت الزيتون ولا زيت نورمال كيما تحبوا. عندنا 2 مغارف خل. الخل هو اللي يخلي العجينه تاعنا يخليها طريه وتجي من الداخل فارغه. الو نخلطوا هادو ومن بعد نلموها بالحليب دافي. سينو اللي ما عندهاش الحليب ولا دير الماء دافي عادي، دير 2 مغارف حليب وغبره مع الفرينه. نورمالمون عندنا من كاس ونص حتى ل2 كيسان. الوغ الكاس اللي درنا به الفرينه هو اللي نكيلو به الحليب. انا درت الكاس الاول نطمها، والكاس الثاني نروحو غير بالعقل باش ما تنطلقش بزاف، بصح ما نخلوهاش تاني يابسه، لازم العجينه تكون تتلاصق. وهذا هو السر تاع المعجنات باش يجوا لداخل خفاف ويجوا مفشفشين. لازم العجينه تخلوها تتلاصق، خاطر كاين اللي ينشفوا العجينه وبعد تقول لك المطلوع تاعي ما تنفخش، ما جاش مليح، البريوش ما جاش مليح، باسكو ينشفوها العجينه وهي كي تريح باش تخمر راهي تزيد تنشف. الوغ من الاول خلوها تتلاصق مليح. نزيد لها شويه. انا راهي خدات لي قريب 2 كيسان. هاي ليك قريب الكاس الثاني قعدت منه جغمه برك، هذاك هو تقريبا 2 كيسان. الكيسان هادو صغار ماهوش كبار. هاد الكاس الصغير ماشي كيما الكاس تاع الزجاج هذاك، هذا يا ربي تخرج لي واحد 9 خبزات صغار. هايك هنا نديرو هذه العفسه تاع ندخلو الهواء في العجينه تاعنا. هذه ترومبلاسي العجين، اوليو تقعدي تعجني فيها 4 ساعه ولا خبطيها هكذا يدخل فيها الهواء. هنا نحطوها لا بروميير فوا تريح. انا نريح 3 فوا دائما المعجنه تاعي من المطلع، نخمرهم على 3 مرات. نغلق عليها. لا عندي هاد لي بواط براتيك نحط فيهم كيما المعجنات كيما المطلوع عجينه تاع البيتزا. نغلق عليها غير لغطه تخمر. سينو الا كنت مزروبه هذه لابواط نحطها في حاجه واحده اخرى فيها الماء سخون تم تخمر لي. هنايا خمرت لي المره الاولى نديغازيها ونعاود نحطها تخمر لي المره الثانيه. هنا خمرت المره الثانيه نجيبها نديرها ديبول صغار ونزيد نحطها تريح، ومن بعد باش نبلاطيها ونزيد نحطها تريح، بعد باش ندخلوها الفرن. الفور كل وحده على حساب. انا نطيب في الفور تاع تريسيتي يشعل من الفوق ومن التحت. انا دائما الخبز اللي بغيوش المعجنات نطيبهم فور تاع تريسيتي، نشعل من الفوق ومن التحت ونشعل له ماكسيموم. الخبز تاعكم يطلع تمتم وتمتم يطيب ما يطولش. فوالا هم لك نديرهم ديبول نقرصوهم، ماشي صغيورين بزاف وماشي كبار. اللي ما عندهاش فور تريسيتي دير في النورمال، بصح المعجنات يحبوا الفور تاع تريسيتي اللي سيرتو اللي يشعل من الفوق ومن التحت. تمتم غير تحطيها في الفور تطلع وما تطولش في الطياب. فوالا هنا زيد نخليهم يروبوزيو مره واحده اخرى وبعد نعاود نولي لهم. هنا ابخي ما روبوزاو نحبطوهم شويه. نديرو لهم دوك نجيب موس ماضي، لازم يكون ماضي مليح باش ما يفسدناش العجينه. نقطعوهم هكا برك ديكور برك الموس ولا لام.
وبعد نديرو لهم الزيتون. انا زدت لهم تاني زرارع تاع الخبز، انا نحبهم هادوك اللي يجوا مخلطين فيهم كلش. هنا البيض نديروه دركا، ما نديروش كي تخمر، باسكو كي تخمر مرات كي نجيو نديروه فوقها بالبانسو تحبط، التخمار تاعنا يحبط. الوغ دوكا نديرو لهم البيض، ندير لهم زرارع، نزيد نخليهم يريحوا واحد 5 دقائق، ندخلهم في الفور كيما قلت لكم شاعل من الفوق ومن التحت لو ماكسيموم، نديرو في 250 ونحطهم يطيبوا. هنا نديرو لهم الزيتون الاخضر يعطي لهم كو شباب في كي يطيبوا، يطلق فيهم لو كو تاع زيت الزيتون. هنا نحطهم كيما قلت لكم هم ريحوا، طيبتهم ها ملي خرجتهم مازالهم سخونين. الوغ نعطيكم عفسه باش الخبز تاعكم يعود شغل قطني كيما يقولوا. غير تخرجوهم من الفور يا تدهنوهم من الفوق بزيت الزيتون، اللي ما تحب زيت الزيتون ترش عليهم الماء بيدك هكذا، ترشيهم بالماء وتغطيهم طرشونه وتخليهم. اي حاجه تخرجوها من الفور خبز هكذا كيما قلت لك ترشوا عليها الماء ولا زيت الزيتون، زيت الزيتون ما كان له تغطوها، الا درتو تاع الماء غطيوها، تعاودي تغطيها بالطرشون وتخليها 2 دقائق ولا تشوفي كيفاش تلقاوهم. هاو لك هنا سخون باش نشوفوا كيفاش خرج. اي فوالا هاو الخبز تاعنا، شوفوا كيفاش جا طري، شوفوا كيفاش مفشفش. هذا هو خبز الزيتون تاعنا تاع نهار اليوم.